صباح السعادة وصباح النصر لفلسطين والعرب بإذن الله. فيديوهات كتيرة بنتفرج عليها للجرائم اللي بتحصل في غزة والجرائم اللي بتحصل في الفلسطينيين، وطول عمرنا الجيل بتاعي مثلا جيل السبعينات والثمانينات احنا متعودين وشفنا الفيديوهات دي طول عمرنا. بس طبعا مع وجود السوشيال ميديا الفيديوهات ونشر الفيديوهات بقى اكتر بكتير من زمان. حاجتين اكبر غلط ان هم يحصلوا لك من كتر الفرجة على الفيديوهات وعلى الأخبار وعلى المنشورات اللي بتتكلم عن جرائم الخنازير والقرود مع أهل غزة وأهل فلسطين. حاجتين دول خطر على صحتك، خطر على القضية، خطر على تفكيرك، لازم تخلي بالك منه. أول حاجة، اوعى تيأس من رحمة ربنا، اوعى تيأس من عدل ربنا، اوعى شيطانك يهيئ لك ويدخل في دماغك فكرة هو ازاي ربنا سايب الظلم ده يحصل، هو ربنا هيتدخل امتى، هو ربنا ازاي سايب الناس تتظلم والجرائم دي تحصل. اوعى الفكرة دي توصل لك. كلنا مؤمنين ان ربنا هو العدل، وربنا ما بيرضاش بالظلم، وربنا هو الحق، وربنا هو المنتقم، وربنا هو الحكيم. كون ان في حاجة بتحصل شكلها غريب انت مش فاهم ايه الحكمة من وراها، ده ما يخليكش تفقد ثقتك في عدل ربنا ورحمته، وان الحق في الاخر لازم يكسب ولازم ينتصر، لان هي دي سنة ربنا في الحياة. ربنا حرم الظلم على نفسه وقال لنا ما تظلموش، ففي الاخر لازم عدل ربنا هو اللي يتم. فاوعى تفقد املك وثقتك في الله. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، قدر الله وما شاء فعل، اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلفنا خيرا منها. كن على يقين من عدل ربنا. تاني حاجة، إنك تتعود على ده، تتعود إنك تشوف حد بيتظلم، تتعود إن أنت تشوف حد بيتقتل، تتعود إنك تشوف الظالم ولو لفترة صغيرة ما بيتعاقبش. كتر التعود على ده بيخليك تفقد الأمل في قضيتك، بيخليك تنسى الحقيقة، بيخليك تنسى العدل. اوعى تعود قلبك وعقلك ان ده الطبيعي، ان الفلسطينيين يتقتلوا، ان الخنازير مفتريين خالص. الصح هيفضل صح. فلا تفقد املك في ربنا، ولا تعود نفسك ان ده بقى الطبيعي، فلما حد ما يتقتلش تقول يا ده حاجة جميلة جدا. الطبيعي والعادي ان محدش يتقتل. غلطتين دول هيأثروا على دماغك وعقلك ويأثروا على القضية. ثقتك في الله ان ربنا ان شاء الله عدله هيتم، ان فلسطين منصورة بإذن الله، ان الظالمين والخنازير والقرود مصيرهم كلنا عارفينه وهم عارفينه اكتر مننا، بس بيحاولوا يهربوا منه باللي هم بيعملوه ده. ان شاء الله فلسطين عربية، فلسطين منصورة، والخنازير الى صفيحة الزبالة ومزبلة التاريخ. صباح السعادة.